नाज़रीन ये देख सकते हैं आपके यहाँ पे बिग क्राउड है। If you have the wuzu, you can read the namaz. Bhaiya Bilal is الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. اللهم إنا نشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في غزة. اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين وانصرهم على القوم الظالمين وانصرهم على الصهاينة المعتدين يا قوي يا متين. اللهم حرر المسجد الأقصى في حياتنا. اللهم حرر المسجد الأقصى في حياتنا. اللهم حرر المسجد الأقصى في حياتنا. اللهم احمي نساء فلسطين. اللهم احمي نساء فلسطين. اللهم احمي رجال فلسطين. اللهم احمي رجال فلسطين. اللهم احمي أطفال فلسطين. اللهم احمي أطفال فلسطين. اللهم تقبل شهداءهم وانصرهم على القوم الظالمين. اللهم تقبل شهداءهم وانصرهم على الصهاينة المعتدين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والشاهد حبيب الله. والشاهد حبيب الله. بين الميال الميال. بين الميال الميال. فلسطين عربية. فلسطين عربية.
فلسطين عربية عربية. Palestine!
As we pray, right after, we will march and begin out the Gaza. Free Palestine! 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 Free Palestine!
Free Palestine. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मैनहट्टन में हूँ और इस वक्त देख सकते हैं कि बिग क्राउड है यहाँ पे जो फ़लस्तीनियों के हक़ में मुज़ाहरा कर रहा है। फ्री फ़लस्तीन, फ्री कश्मीर।